حياكم الله. اشرح بعض التفاصيل لطفلك حسب إدراكه، وتحدث معه عن سيرة المعصومين عليهم السلام قبل ذهابه معك للمأتم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله: علموا أولادكم ثلاثة خصال. أولا حب نبيكم محمد صلى الله عليه وآله، اللهم صل على محمد وآل محمد. وبعد وحب أهل بيته عليهم السلام، وحب القرآن. مهم، وقبل لا تعرف الطفل هو ما يعرف، لا بس احنا نتحدث له. مثلا الحسين ذبحه الشمر، هيك ننزل على مستوى عقولهم على مود نحببهم، يعني نشوقهم، كانه ما يتصور في فيلم يعني قدامه وهيجي. احكوا لهم قبل لا تروحون انتم للمأتم وقولوا لهم هيك راح اليوم مثلا ابي الفضل العباس عليه السلام، طقوه بسهم بعينه، قطعوا جفوفه، هيك راح يتحبب هيك ويستمع. ايه المهم يظل بباله وهو صغير. الله يحفظكم ويوفقكم ان شاء الله.